السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وحشتوني جدا واعذروني على التأخير، بس بجد انتوا في قلبي وربنا يا رب هو اللي عالم والله. عايزه اقول لكم بقى ان أنا النهارده استعديت خلاص ان انا اشتري بقيه الحاجات اللي ناقصانا للعيد. انا بدات اشتري، والله بدات اشتري الحمد لله، وحاجات كمان كنت شاريها من السنه اللي فاتت. وان شاء الله انتظروا فيديو مشتريات العيد، بس ان شاء الله كده نقرب عليه شويه، لان طبعا احنا في ايام امتحانات دلوقتي. عموما يعني انا كنت بشيل الحاجات اللي كنا جايبينها امبارح من فتح الله، فعايزه اقول لكم الكيس ده غلبني عشان اقفل على التفاح. انا عارفه ان هو هيبقى مفتوح من تحت، بس انا بحاول على قد ما اقدر احافظ على الفاكهه من الذبابه الصغيره بتاعه الفاكهه دي، بجد مستفزه جدا، وبطلت اجيب الموز بسببها، لان يعني بتلزق بطريقه مش طبيعيه، مش راضيه تطلع من عندي ابدا، بكافحها بكل الطرق ومفيش فايده. يعني بجد مزهقاني قوي قوي. المهم يعني غطيت وشه كده وسبته، لاني مش بدخله التلاجة. الولاد لما بشيل الفاكهه في التلاجة ما بيعبروهاش ولا بيجوا جنبها وبينسوا، انا نفسي بنسى، فبستحرم ان الحاجه تبقى قاعده عندي وانا مش واخده بالي منها، فبخليها بره. المهم بقى قلت هعمل الغدا بسرعه النهارده، لاني نازله ادور على لبس لمسك. الماسه انا كنت جبت لها الحمد لله خلاص مخلصاها، بس كان فاضل لي مسك اكمل لها حاجتها. فقلت يعني ان شاء الله هستقرب، مش هبعد خالص، مش هحاول اطلع بره العجمي، هحاول ادور على حاجه هنا، وهي اقرب حاجه واحسن حاجه تعتبر حاليا النصر، مركز النصر الرياضي. مش قادره اقول لكم حلو ازاي وجميل، وفي كل الاعمار وكل الفئات، يعني هتلاقي عنده اطفال بنات وصبيان، وهتلاقي عنده العمر اللي هو ما بين الاطفال وما بين المحير ده، والشباب طبعا والرجالي والحريمي، فهو لامم وشامل كل حاجه، حتى حاجه المصايف موجوده هناك بكل اختلافاتها. المهم يعني قلت ان شاء الله هحاول اروح هناك، لان كمان الخامات بتاعتهم حلوه والاسعار تعتبر جميله جدا. فقلت اول حاجه هعملها ان انا اخلص من الغدا، عشان لما ارجع يبقى فاضل لي حاجات بسيطه، لان انا ما اضمنش الوقت والزحمه، انتوا عارفين بقى المواصلات والحاجات دي. فالمهم الحمد لله نزلت قبل صلاه الظهر ورجعت بعدها بساعه كده، فالحمد لله يعني ربنا وفقني فيها جدا. كانوا لسه حتى كمان بيفرشوا بضاعه جديده، فانا طلعت على القسم الاطفال على طول، بعد ما طبعا يعني مش هقول لكم على طول، بس لفيت الاول شويه في الحريم، حتى لو انا مش ناويه اشتري ليا، بس هو ده عندي كده ان انا لازم ابص برضه على الحاجات الحريمي، واشوف الحاجات المناسبه واللي مش مناسبه، واقعد افرس فيها، واللي بلاقيه مناسب باخده واقيسه وهكذا. بس انا عايزه اقول لكم ما اشتريتش حاجه خالص، انا بس حبيت اشوف ايه الحاجات اللي متاحه هناك من ناحيه المقاسات والالوان والكلام ده. المهم يعني طلعت بقى على الاطفال على طول عشان ما اضيعش الوقت. هتسالوني الاسعار ايه؟ الاسعار بصراحه جميله جدا جدا جدا. يعني هقول لكم مثلا سن مسك، التيشيرتات هناك بتبدا من 200 جنيه، 195 بالتحديد، وانتي طالعه بقى لحد 250، وفي حاجات ب 300 على حسب. بس انا شايفاها كلها حلوه، يعني حتى اللي ب 200 جنيه ممتازه جدا، ما فيهاش اي حاجه. هو ممكن يكون الشغل اللي عليها هو اللي عامل فرق، لكن الخامه قطنيات وتحفه. عندهم مثلا الجينزات من 250 وانتي طالعه. الحاجات بقى الغاليه اللي هي بتبقى السوت الكامل، بنطلون ومعاه الشميس بتاعه، ده ممكن يدخل له في 500 وانتي طالعه، بس بصراحه خامه وجوده ممتازه. ده بالنسبه للاسعار مسك. اما بالنسبه بقى مثلا الاطفال الاكبر شويه، فالرينج بيعلى شويه معاكي، بس برضو مناسب جدا. الشبابي بقى هو اللي انا ما جيتش جنبه بصراحه، لان ما ينفعش اشتري المروان وهو مش معايا، فانا ما حاولتش اجازف ولا اتفرج، لان مهما اتفرجت هو هيجي يشتري حاجه تانية برضو، فبعدت عن الموضوع بصراحه، شايله ايدي منه تماما عشان ايه ما نعصبش نفسنا. المهم الكوتشيات كمان عندهم تحفه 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 خطيره، هبقى اوريكم انا جبت ايه لنفسي، لان انا كان بقالي فتره كبيره ما جبتش، وكان نفسي قوي اجيب كوتشي معين كده، فان شاء الله في مشتريات العيد هبقى اوريها لكم. المهم بقى روحت، كان الجو حر جدا جدا. انا عايزه اقول لكم مسك اول واحده انا صيفت لها عشان ما بتستحملش الحر ابدا. المهم عملت ايه بقى هنا، كنت عايزه اعمل ايس كوفي، في طريقه شفتها عجبتني جدا، وقلت ايه هعملها ويمكن تطلع حلوه او لا، هي عجبتني نص نص. طب انا عملت ايه، حطيت هنا معلقتين كبار من النسكافيه، خلاص حطيت عليهم معلقه كبيره من الجيلاتين البودره، الجيلاتين اللي بيتباع عند العطار، وحطيت عليهم معلقتين كبار من السكر. خلاص كده كده تمام جدا. ورحت صب عليهم كوبايه كبيره من الميه السخنه، الميه دي مغليه عشان الجيلاتين والنسكافيه والسكر كله يدوب مع بعضه. قلبت كل ده كويس جدا لحد ما داب مع بعض، وحضرت جنبي ربع كوبايه ميه بارده، ساقعه بارده اي حاجه، المهم ما تبقاش سخنه.
ببرد بيها بس الخليط ربع كوبايه مش اكتر، وبعد كده بتاخدي الخليط ده تدخليه على التلاجة او الفريزر لو انت مستعجله. ده بيعمل ايه بقى؟ يعني المهم هيطلع معاكي جيلي القهوه او جيلي النسكافيه، تقدري تستخدميه مع الايس كوفي، يعني تحطي عليه لبن ساقع وبس كده، او مش عارفه ليه استخدامات تانية ولا لا صراحه، بس يعني هو حاجه كده فكرتني انا شخصيا بالمشروبات اللي هي بيتحط فيها البوبه. يعني البوبه دي طالعه بقى ترند وما اعرفش ايه وكده، انا جربتها مره في كافيه عجبتني، بس يعني مش اللي هو هطلبها كل مره، يعني كان جربتها لمجرد التجربه بس. فهي الفكره ان انك لما تعملي جيلي النسكافيه ده هيبقى شبهه كده، هتشربيه بالشاليمو برضو لان هو مش بيدوب بسهوله، هيفضل محافظ على قوامه كده الجيلاتيني ده. انا دخلته الفريزر عشان انا مستعجله، وطلعت كيس ملوخيه على اللحمه اللي انا كنت سايباها مشوحاها من قبل ما انزل. انا يا دوب شوحتها وسويتها سوا كامل بشويه ميه سخنين، مهم تشرب الميه وتستوي فيها، وهيتبقى شويه شوربه مركزين كده. فلما احب اعمل ملوخيه هزود الشوربه ميه واديها غلوتين، هتبقى شوربه ممتازه. فكل اللي انا عملته ان انا خليت الملوخيه تفك، وعلى النار عملت التومه بتاعتها، وهعمل الملوخيه بالطريقه بتاعتنا المعروفه جدا، فالموضوع ما خدش مني وقت بفضل الله خالص. فكل اللي انا بقول لكم عليه ان انا لما جبت المسك لبس العيد تعمدت ان انا اجيب لها حاجات خفيفه، قطنيات. في قطن بيبقى تقيل بيبقى عامل زي الميلتون، وفي قطن بيبقى خفيف. انا بتعمد اجيب المسك الخفيف لان جلدها حساس جدا، وانتوا عارفين قصه مسك مع الحبوب والحاجات اللي بتطلع في الصيف. فانا زي ما قلت لكم من شويه، اول واحده صيفت لها هي مسك، لان ما بتستحملش خالص، بتعرق عرق مش طبيعي، رغم ان انا لسه نفسي انا ما حصليش اي احساس بالعرق لحد دلوقتي، بس هي حساسه جدا. ف لسه بقى هطلع الصيفي بقى بتاع البيت كله كده، بس احنا زي ما قلت لكم في ايام امتحانات، فربنا يا رب يعديها على خير بس الاول، ويكملها كده معانا بالستر الترم ده، لان انا خلاص يعني حاسه ان احنا بادئين بقى لنا سنه مش بقى لنا كام شهر بس. فالحمد لله ربنا يعديها على خير، كلها ايام كده بسيطه وكلنا نرتاح. وطبعا ربنا يعين يا رب اولادنا اللي في الاعداديه واللي في الثانويه العامه، ربنا يا رب ينجحهم ويوفقهم ويكتب لهم الخير حيث كان، ويرضيهم بيه يا رب العالمين. طبعا ايا كان اللي ربنا مقدر له لنا ايه، احنا بنعمل اللي علينا وبنسيب الباقي على ربنا. مفيش حاجه اسمها اصل انا كان نفسي في دي فهي دي المستقبل بالنسبه لي، او كذا هو احسن حاجه ليا. بالعكس ربنا هو اللي بيدبر كل شيء للانسان في الاحسن، يعني مش شرط الاحسن على الاطلاق يبقى هو الاحسن ليا انا، لا، انا ربنا شايل لي حاجه هي اللي هتكون افضل حاجه ومناسبه ليا انا والامكانيات العقليه والمستقبلي، وربنا هو المطلع على الغيب، فهو اللي عالم بكل الانساب لي اكتر. فارموا حمولكم على ربنا، سواء اولياء امور طبعا او الاولاد نفسهم اللي بيذاكروا وبيمتحنوا. المهم بقى انا عملت الملوخيه وخلصتها الحمد لله، شلت حاجه العيد عشان طبعا لما بيشوفوها بيبقوا بيحس ان هم اخدوا الاجازه، فبيسرحوا مني شويه، وانا ببقى عايزه ارجعهم للواقع اللي احنا فيه، ما بيرجعوش بسهوله. فانا قلت مش هفرجهم حاجه غير لما نخلص الحاجه كلها. هي ماسه اصلا كانت معايا اليوم ده، نزلت معايا اشترت الحاجه وشلناها على طول، يعني اتفقت انا وهي نخبي الحاجه من المسك عشان ايه ما نعملش بلبله يعني. المهم انا الملوخيه اول ما بتاخد غلوه على النار انا بحطها على التوم زي ما انتوا عارفين، واول ما بتاخد غلوه بنزل عليها بالشوربه كميه المناسبه، حبه في حبه كده لحد ما القوام بتاعها يبقى مظبوط معايا ويوصل للي انا عايزاه. بديها تقلبتين وبظبط الملح والفلفل بتاعها او الكزبره وبس كده، بطفي عليها. بس انا بحب اديها غلوه اللي هي البكبكه البسيطه دي، مش غلوه جامده يعني، وبطفي عليها وخلاص بيبقى الاكل جاهز، وعملت رز وكله تمام. بصوا بقى طلعت الجيلي. اعذروني على صوتي انا عندي كحه الحمد لله. المهم الجيلي بطلعه، بصوا بقى متماسك، قطعيه مكعبات على قد ما تقدري صغيره، يعني حاجات كده صغننه قوي عشان ايا كان الشاليمو اللي عندك يطلع معاكي فيها. ويفضل طبعا الشاليموهات اللي هي بتبقى عريضه شويه زي بتاعه الكافيهات البلاستيك دي، بتبقى حلوه قوي برضو، كانت عندي فتره وخلصت وبتتباع عادي في اي حته يعني. المهم بصوا بقى المكعبات بتبقى خطيره وطعمها حلو قوي. طبعا السكر اللي انا حطيته قليل على كميه النسكافيه، انا حطيت معلقتين كبار نسكافيه ومعلقتين كبار بس من السكر، لكن انت ممكن تحطي سكر اكتر لو انت بتحبيه مسكر عن كده، او تحلي اللبن نفسه اللي هتصبيه عليه. فانا باخد بقى من الجيلاتين ده او من الجيلي اللي احنا عملناه بتاع القهوه، وبحطه في كوبايه بالكميه برضو اللي انا عايزاها، يعني الكميه دي تعمل كوبايتين
لان انا حاطه معلقتين نسكافيه، فهم يعملوا كوبايتين، عايزه تزودي تمام. وانا شايفه ان دي مناسبه اكتر عن رغوه النسكافيه اللي احنا بنعملها ونشيلها في الفريزر. انا عمري بصراحه ما حبيت ان انا اعملها، بحس ان انا اضرب الرغوه مباشره. ودلوقتي بقى في مضارب نسكافيه وحاجات كده لذيذه يعني بتعمل لك الحاجه وانتي واقفه، فاحنا ما بقيناش مضطرين ابدا نعمل رغوه النسكافيه بكميات ونشيلها في الفريزر زي ما كنا بنشوف. فلو انتي ما عندكيش بقى اي امكانيه لعمل رغوه، اعملي جيلي النسكافيه ده وشيليه في الفريزر، بالذات في الصيف هينفعك قوي. ممكن تعملي بيه بقى افكار تانية انا مش في دماغي دلوقتي بصراحه، بس انا حبيت اعمل الوصفه زي ما هي كده. صبيت عليها لبن ساقع وبس. كنت جايبه كده كمان من فتح الله وانا راجعه، كان في بالي اعمل حاجه حلوه النهارده بس الوقت ما كفانيش خالص، فجبت لبن وجبت رز وجبت الجاتو ده والحاجات البسيطه بتاعت البيت يعني. ما جبتش حاجات كتير خالص، هما الحاجات دي تقريبا اللي كانت ناقصاني وبس كده. الحمد لله، ربنا يا رب يرضينا بحياتنا ويوفقنا فيها ويزيدنا خير يا رب جميعا. وعايزه اقول لكم اللي بينفعني قوي اليومين دول في موضوع زوري والكحه مع بعض، دواء اوبليكس اللي انا حاطاه قدامي ده من اول الفيديو هتلاقوه ثابت على الرخامه، ما باخدش غيره تقريبا لما بيجي لي دور الزور، الم احتقان في الزور مع كحه مباشره بيطلع كل البلغم، فبيخليني يعني برتاح عليه افضل. قلت لكم عليه قبل كده وحلو جدا. وبس كده، ربنا يا رب يشفي كل مريض ويبارك لنا في اولادنا يا رب، ويعدي فتره الامتحانات على خير يا رب. كده يكون الفيديو النهارده عجبكم. انا عارفه ان هو قصير والله، وانا عارفه ان انتوا زعلانين من الموضوع ده، بس زي ما قلت لكم قبل كده ايام الامتحانات اعذروني فيها، وربنا يا رب يقدر لنا الخير جميعا. واشوفكم على خير باذن الله في فيديوهات تانية كتير. ما تنسونيش من صالح دعائكم. مع الف سلامه حبايب قلبي.